ميسيو حسام يقدم أسعار الدواجن اليوم الخميس 23 مايو 2024 في مصر. تعديل انفجار قوي للفراخ البيضاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أصدقاء المتابعين للقناة. لو لسه بتشوف القناة لأول مرة، فضلا وليس أمرا اعمل لايك للفيديو واعمل اشتراك للقناة عشان يوصلك كل جديد. سعر البط البلدي في المزرعة سجل 110 جنيه للكيلو. سعر البط الفرنساوي في المزرعة سجل 65 جنيه للكيلو. ولا تنسوا الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، واشتراككم في القناة شرف لنا. سعر البط المسكوفي في المزرعة سجل 100 جنيه للكيلو. سعر البط المولار في المزرعة سجل 75 جنيه للكيلو. سعر الديك الروم الأبيض في المزرعة سجل 110 جنيه للكيلو. سعر الديك الروم الأسمر البلدي في المزرعة سجل 120 جنيه للكيلو. أما بالنسبة لأسعار الفراخ البيضة، سجلت اليوم ارتفاع، أعلى سعر 91 وسعر التنفيذ 90 جنيه، وفي المحلات 99 جنيه للكيلو. أسعار الفراخ الساسو سجلت اليوم ارتفاع، أعلى سعر 101 وأقل سعر 100 جنيه، وفي المحلات 110 جنيه للكيلو. سعر الأرنب اليوم في المزرعة سجل 85 جنيه. سعر الفراخ البلدي الحر 120 جنيه للكيلو. والسلام عليكم.